البيوت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على اخواتي وصحابي وحبايبي، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير يا رب. آه طبعا احنا داخلين خلاص اهو فصل الشتاء. النهارده الجو بدأ يغيم وشتاء، جو حلو قوي انا بحبه. ناس هتقول لي انا بكتئب من جو الشتاء، وناس تقول لي لا انا الشتاء ده جميل، بلا حر بلا تلزيق بلا مش عارفه ايه ووجع قلبه. انا اسكندرانيه، الشتاء عندنا في اسكندريه حاجه رومانسيه، وانا بحب الرومانسيه جدا، واحب الخروج في قلب الصيف. معلش في الشتاء ناس تقول لي لا انا خروج ايه اللي في الشتاء، احنا عندنا الشتاء وانت ماشيه، حتى لو بتشتي شتاء اللي هو الخفيف، مش اللي هو يعني يغرقك خالص، اللي هو نطره كده، نطره كده بسيطه، بيغني عني حاجات كتيره جدا. بيفكرني بايام الطفوله، بيفكرني ايام ما نروح المدرسه وابقى فرحانه قوي ان الجو ده بيبقى بتحس جو اسري. حاجات كتير مش هخش في تفاصيل كتيره علشان ادخل في صميم موضوع النهارده، هو البيت. الست، الست اللي بتعاني، الست بتعاني في حاجات كتيره جدا، وفي رجاله لا مبالاه. ست تقعد تفكر من اول ما تقوم من النوم، هتدبر وترتب وتنظم وتهري وتودي وتجيب فوق دماغها. والراجل بيروح شغله، بالنسبة له شغله ده بس الدنيا وما فيها. بيفكر ان شغله ده بس هو يعني اللي هو مجرد ان انا لو انا من غير شغلي ده انتوا هتموتوا. ما بيفكرش ان الحالة النفسية اللي انا بدخلها البيت اهم من الفلوس وكسين الفكة اللي بدخل بيهم. طبعا مش هنسى فنجان القهوة بتاعي اللي بشربه معاكم. تمام. الرجالة دي فاهمة الحياة غلط. في رجالة تعبت نفسية أطفالها حرفيا. انتوا عارفين ان هو حتى بعد وفاته العيال بتفضل تتأثر، واللي تعاني بعد الوفاة هي الأم برضو. الأم بتشيل النتائج والحسابات والأخطاء بتاعت جوزها، تشيلها ايه هي. الأب من هنا يبدأ ان هو ما يسمحش للمدام بتاعته والست بتاعته مراته تقول له الدنيا واحد اتنين تلاتة. لا، هو مش عايز يسمع. هيسمع، هيسمع لك ليه؟ هيسمع ليه؟ لواحدة بتتكلم، هو في دماغه ان انت حاجة صفر على الشمال. انا مش هسمع لك. هنا الخطأ، هنا النصيبة، هنا الكارثة، ان انت مش عايز تنزل لدماغها، مع ان دماغها احسن من دماغك. لو انت سلمت نفسك لدماغها صدقني هي هتمشي الدنيا. مش عيب، مش عيب ان انت تاخد من وجهة نظرها ومن آرائها. مش عيب ان انت تديها فرصة ان هي تضيف على افكارك وعلى دنيتك. مش عيب. لو دماغها انت حسيت ان انت دماغها كويسة اشتغل عليها. لو انت حسيت ان هي الست دي لا بتفكر حلو، لا دي عندها حاجات كويسة، طب ما تديها الفرصة، هترتاح وهتريح اللي جنبك.
الناس والستات كلها بتعاني في وقت واحد، بالاقي كومنتات كلها كله بيعاني في الراجل العندي، الراجل اللي عنده لا مبالاة، ناس كتير قوي، يعني قليل جدا جدا، وده اللي انا لاحظته، اني انا بلاقي ان حد يقول لي انا لا انا وجوزي الدنيا عندنا تمام يعني، انا لما بحبط دي حاجه بتزعلني، بتزعلني عشان انا يعني كل انسان فينا فيه عيب، مفيش حد ابدا ابدا على وش الارض 10 من 10، بس احنا عايزين بيوتنا دي، بيوتنا اللي جايه في وقت تحسي ان انت جايبه كربون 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 كربون، والله كده كل حاجه اتقلت، كل حاجه قلت. ليه؟ لان البيوت بتطلع اجيال فاسده، تلاقي الواحده من دول جوزها رايح في الباي باي وظروفها على قدها وجايبه لي 7 عيال، هتطلعي ال7 عيال ايه؟ هتطلعي ابتلاء لينا بقى، للناس اللي عايشه حواليك، ابتلاء، 7 عيال ابتلاء، اللي بيشتم واللي بيعمل نصيبه واللي بيعمل كارثه، يلا ما تلاقيش حد بيجيب 7 و8 الا الناس اللي هي ربنا يرحمنا منهم، هم دول يجيبوا 7 و8، ليه ما تفهميش؟ عزوه في الشهر، عزوه في الشهر، يعني انت حالك بلا، 7 ايه اللي واحد بيهم، ورزقهم على الله، ما قلناش حاجه، انت جايباهم ليه في الدنيا؟ ليه جايباهم في الدنيا تأذينا بيهم ليه؟ اللي يطلع حرامي واللي نصاب واللي قليل الادب واللي يشتم في الشوارع يسمع الناس كلام وحش، ليه جايبه كده؟ ما انت شايفه نفسك في ابتلاء، اكتفي باتنين وارحمي الدنيا من القرف اللي انتوا تمام. حاجه تانية، ناس تقول لي يا ميمو انا جوزي ما عندهوش اي اعتناء بيا، بستغرب لها قوي في النقطه دي، لما بحزن برضو ان انتوا بتشتكوا بعد سنين قوي، بعد فتره طويله، مع انه هو يعني ليه ما قيمتيش العلاقه دي من بدري قوي؟ واحده تقول لي انا عايشه بس عشان كده وخلاص، انا عايشه عيالي، انا بستحمل اذى. خلي بالك، انا طبعا مش ضد ان انت تنهي علاقتك مع جوزك، وناس كتير بتكلمني ودايما بطلع اكلمهم وبعمل فيديو علشان اتكلم في النقطه دي مخصوص، واقول انا مش مع الناس اللي بتنهي العلاقه بتاعتها علشان خاطر هي ما وصلتش لحل معاه فانهي، لا انا مش برضى كده، لان في ولاد بيطلعوا في نفسيه وحين في 60 في 70، والام ما بتعرفش تسيطر، والراجل بيكبر دماغه وبيشيل دنيته، يلا انا عملت بيت وجبت ولاد وهي مش عايزه وعرفاني ولا سبت لك الجمل بما حمل، وبيروح هو وانت بتبداي تشتغلي وتسيبي عيالك، وعيالك يطلعوا في حته تانية وما بتقدريش عليهم، الولد كبر منك ومش قادره عليه، هو ما خلاص ابوك فين، ابوك بقيتي انت شايله الطين، والعيال راحوا في 60 و70، لا حول ولا قوة، ما عملناش حاجة، ما عملناش حاجة. طيب إيه المطلوب مني يا ميمو؟ المطلوب من حضرتك كل واحدة ست بيت أو كل واحدة متزوجة، الدعاء لربنا سبحانه وتعالى، لأن ربنا سبحانه وتعالى هو حلال المشاكل بتاعتنا، إحنا بنستعان بربنا سبحانه وتعالى، ودايما دايما ورقة وقلم فضي فيها كل اللي جواك، فضي فيها كل اللي جواك، شوفي نفسك، حللي نفسك، ما تحلليش نفسك مع بني ادمين، حللي نفسك في ورقه قدام منك، حللي نفسك، شوفي نفسك انت رايحه فين وجايه منين، حللي نفسك، شوفي انت ست بيت ناقصك ايه، وايه اللي انت ناجحه فيه وايه اللي انت مش ناجحه فيه، شوفي نفسك.
بلاش نضيّع وقت، بلاش نضيّع وقتنا، بلاش دايمًا نقول لنفسنا أنا باعمل وأنا وتطلعي أنتِ الضحية، لأ أنا مش عايزاكِ تعيشي دور الضحية، دور الضحية أنا مش عايزاكِ تعيشيه. لمّا جيت باتكلم ودايمًا لقيت سبب المشاكل البيت ومصروف البيت والدنيا، وأغلبيتنا تعالوا نقولوا إن اللي بيفسد أي علاقة ده لازم تلاقيها أول سبب فيها هي المادية. لذلك أنا عملت سلسلة تحويش كتير عشان نحوّش وندبّر ونعمل ونسوّي علشان الدنيا تخف من المشاكل شوية، من حدة البيت. وكان عندي سؤال برضه قبل ما أنساه، كانت أخت ليّا بتقول: "يا ميمو أنا كنت عاملة جمعية وعاملة جمعية علشان خاطر جِبت خاتم دهب، فاشتريت الخاتم والجمعية تقريبًا هي خلصت." لإن هي بتقول لي: "مش عارفة أجددها تاني واشتري بيها والّا أحوّش؟" ده سؤال جميل أوي. وعندي ناس جميلة حوّشت وجابت، وعندي ناس استفادت من الفيديوهات وفرحانة جدًا. ربنا يجعله في ميزانات حسناتي ويكرمكم يا رب وما يتحرمش من دعواتكم الجميلة وكلامكم اللي زي السكر والكومنتات اللي بتسعد قلبي. بُصّي يا حبيبتي، أنا عايزة أقول لِك على حاجة، كل إنسان فينا عنده مقدرة على التحويش، وفي ناس ما عندهاش مقدرة إن هي تحوّش، ما بتعرفش، دي قدرات خلّي بالِك. يعني أنا كان بابايا لا يجيب حاجة بالقسط ولا يخش جمعية ولا أي حاجة، هو كان دماغه يعرف هو عاوز إيه ويعمل جمعيات مع نفسه ويقبضها مع نفسه ودايمًا كان يعلّمنا كده، لكن صراحة دي الحاجة الوحيدة اللي أنا ما خدتهاش من بابا، باحب الجمعيات، اللي بتمسكني الجمعية، لو ما دخلتش جمعية ما باعرفش يعني باحس إن أنا تايهة، دي حقيقة. لإن هي قدرة، فأنتِ شايفة نفسِك تقدري تحوّشي وتعرفي تحوّشي وتمسكي على القرش وتوصلي إن أنتِ تجيبي خاتم، النهارده الخاتم هيعمله 26,000 و30,000 هتقدري تمسكي إن أنتِ تحوّشي وما تجيش جنبهم، اعملي. طب لا يا ميمو أنا لو شِلتهم هيطلع لي عفاريت ويقول لي طب والعيّل يقول لي طب ماما ما أعرفش عايز إيه، طب هاطلّع لك 2000 بس تجيبهم لي تاني، مش هييجوا. سلفتِ منهم حتى مش جايين، فأنتِ عشان تبقي عاملة حسابِك في فلوس بتطلع مش بتبقى بالصعب إنها ترجع تاني، فلو شايفة نفسِك إن أنتِ قادرة حوّشي. طب أنا يا ميمو لأ صراحة أنا ممكن إيه تكوني عليهم، لأ خليكِ في الجمعية، يعني نعمل جمعية تانية، خشي جمعية تانية. وحاولي إن أنتِ ما يعني تدوّري على جمعيات ما يكونوش دورِك الأخير، عشان إيه، فرق غلو الدهب، لإن يا جماعة الدهب النهارده استثمار بجد، وأحلى استثمار هو الدهب، أحلى استثمار تشيلي فيه فلوس، شيلي في دهب. طيب سؤال تاني معلش برضه عشان يا رب تكون حبيبة قلبي اللي برضه اللي متابعانا، كانت سألت سؤال بتقول لي: "يا ميمو عندي بنتي 11 سنة و وعاوزة أعلّمها إزاي تهتم بالنضافة الشخصية، وإزاي إن أنا يعني الحاجات اللي هي تخُص البنات والكلام من ده. طبعًا أنا بما إني كان معايا طبعًا بنات، وطبعًا عايزة أتكلّم برضه دي بتخُص الموضوع برضه اللي أنا باتكلّم فيه، نفسية البيت كُلّه، إن في بنات وفي دنيا وفي حرية وفي تعاون، بيت فيه حب وفيه جمال وفيه أم عايزة تنتبه لولادها، تنتبه لنضافة ولادها، عايزة تكون نفسيتها هي حلوة. طبعًا السؤال بتاعِك عجبني جدًا، لإن لازم ناخد بالنا ونفهّم ولادنا الصح والغلط واللي اتعمل، لإن اللي أنتِ هتعمليه دلوقتي ده اللي أنتِ آآ عيّلِك هيتبنى عليه بقى ويطلّع أجيال من تحت منه. يعني أنا ربّيت بنتي على نضافة البيت، ترتيب البيت، نظام البيت، هي نفس الحكاية في بيتها بقت، ونفس السيستم اللي خدته من هنا بنت بيتها بيه، فبالتالي لمّا جابت بنوتة هتعمل إيه، برضه نفس اللي هي علّمته لها هتعلّمه لبنتها، فأنتم شايفين الدنيا بتمشي إزاي،
امي علمتني، انا علمت بنتي، بنتي تعلم بنتها. طالما سيستم الصح خدي عليه وانت طالعه. بنتي اول ما بتبقى مش بقى 11 سنه كمان، انا بعلم الولاد واحفادي، ومامتهم بتعلمهم، بيبقى فرشه السنان، النظافه. اول عيل ما هو صغنون بيتجاب له فرشه بيبي، فرش من الصيدليه، فرشه بيبي، ويغسل سنانه وياكل حاجه حلوه، اغسل نغسل اسناننا ونغسله احنا بايدينا. اتعود ان في فرشه بتخش بقه وبيغسل سنانه. اتعود ان في حاجه بيلبسها وهو نايم، وفي حاجه اول ما بيقوم يلبسها. اتعود ان هو يلبس شبشب في البيت. اتعود ان انا دايما ايديه العيل وانا احنا بناكله وهو صغير في فوطه من نصها مندي ونصها ناشف، عشان لما يجي حاجه ملزقه بنمسح بالمبلوله، وايدي ونص التاني فوطه ناشفه بنحطها دايما مع ترابيزه الاكل. يبقى العيل اتعود هنا ان بيمسح ايده، بلبس شبشب في رجلي، بلبس مش عارفه ايه، معايا مناديل، حاجه وقعت بجيبها. بالتالي الطفل الصغير اللي اتعود واتعلم لما بيكبر عرف هو بيعمل واحد اتنين تلاته. دخلت العيله بعد كده مرحله ان هي بقت بقى راحت حضانه، او ان هي بقت في ابتدائي، بعود العيل ان هو يتشطف ويغسل تحت بطانه، وافضل اقول للعيل اغسل كده تحت القبض بتاعك ومعرفش ايه، وشم نفسك كده. ابدا ايه العيل ايه يبقى ريحتك حلوه، واعلم العيل ان هو ايه يحط كده ايه سبراي حاجات اطفال. باهل بنوتي بحاجات اطفال ما فيهاش اي يعني حاجات بسيطه يعني ايه ما تاذيش العيل. عودت عيلي على الشامبو، على الكريم، على الكده، على مظهره الحلو. بعد ما بنتي وصلت لسن الاعدادي او سته ابتدائي، بتبدا البنت بيجي لها البريود. العيله هنا دخلت في سن بلوغ، اصبح بقى في حاجه لازم اركز فيها، وانا بركز في ولادي وهم اطفال، ان الانظر يتغير، يوماتي يوماتي يوماتي، والتشطيف. اما بقى سن بقى البلوغ كمان، وسن البريوت لما بتيجي البنوتي، بيبدا بعلمها ازاي تتعامل. كنت بروح دكتور نسا، او بعد كده يعني علشان صيدلي، لو صيدليه كبيره بتلاقي دايما في منظف كنت بجيبه بريحه الورد، وهو عامل زي فيه رغوه بسيطه كده، يعني هو فيه رغوه بسيطه. بتختاريها بقى بريحه الورد، ريحه اللافندر، هي ايه يعني بس ده ايه يعني حلو. وممكن تستعمليه انت كمان بميه دافيه. بعلم بنوتي ان هي تتشطف، بالذات كمان ايام البريود، وبعلمها على الفوط الصحيه وازاله الشعر. ازاله الشعر مفيش حاجه اسمها ما زلش الشعر، لا، انا بزيل الشعر. تمام. كنت يعني طبعا مش بنستعمل السويت، بنات معروفه ما بيستعملوش لكن كنا بنستعمل مقص صغير ينظف المنطقه دي، علشان الميه وهي بتتشطف توصل لها، يوصل المنطقه دي الميه ليها، فما يبقاش في حاجه تعزل ما بين او حاجه يتجوف عليها دم البريوت او الافرازات او اي حاجات من دي، ما ينفعش ان هي تبقى فيها حاجه. فدايما كنت بعودها كده ان هي مقص يبقى المنطقه دي تبقى نظيفه، وابدا ان هي تتشطف على طول بميه بالمنظف اللي هو يعني مخصوص. مش عارفه اقول هو اسمه ايه، هو بس هو منظف كده. تمام. يعني انت لو رحتي سالتي كده انا بنوته، او سالتي دكتور انت رايحه عنده، المهم هي مش مشكله، يعني هتلاقي المنظف موجود. تحط كده غطا في شويه ميه دافيه وتشطف حلو. تمام كده ايام البيبي بالذات عشان تبقى ريحتها طيبه. واقول لبنتي مرتين او ثلاثه
في اليوم تغيّري، تقومي الصبحية من النوم تغيّري، بالليل قبل ما تنامي أو في نُص النهار أو على حسب ما أنتِ لقيتِ الفوطة الصحية ما تصلحش إن هي تقعد أكتر من كده. أبدأ أعوّد بنوتي إن الأندر بتاعي بيتغسل في الحمام، ما يتحطش في الغسيل، ما يتحطش في الغسيل، يتغسل على الإيد علشان تتعوّد نَفْسها إن هي لو في أي مكان تغسل الأندر بتاعها، ما تحطّهوش وفي كيسة عشان ماما هي اللي بتغسله، لأ، أنا أعوّدها. وعشان تخلّي بنوتِك تبقى يعني تبقى بتغسل الحاجة دي كويس جدًا، هاقول لِك على طريقة حلوة جدًا بالذات لدم البيبيض علشان بيعمل بُقعة وبتبقى شكل الأندر مش حلو. الصابونة بتاعة المواعين اللي هي بتاعة المواعين مش م أو صابونة بريحة ماشي، بس صابونة المواعين كمان أحسن لأن فيها مادة البوتاس عالية. دايمًا تخلّي حتّة في الحمّام وتخلّيها دي دايمًا لأي حاجة في الغسيل ما بتطلعش. تمشّي عليها قُل لها كده مشّي عليها واتني الأندر وحطّيه شوية، شوية صغيّرين بعد ما تخلّصي الحمّام بتاعِك وتستحمي وتخلّصي الشاور بتاعِك خلاص، ابدئي تحت الحنفية ادعكي كده حبيبتي هتلاقي الأندر طلع زي الفل، تمام، وتاخده تنشّره. العيّل يبدأ من هنا نضيف، تتجوّز تلاقيها نضيفة، منطقة البكيني دي لازم تكون ريحة طيبة، الأندرات تتغيّر. بُصّي على غيارات بنتِك، غيّري، قولي لها مش مهم، يا ماما أنا غيّرت تاني، غيّري تاني مش مهم، عوّديني مش مشكلة، غيّري تاني، غيّري تاني، رُحتِ مشوار ورجعتِ خُشي يالّا غيّري تاني. دايمًا كده بودرة، دايمًا لوشن ريحته حلوة هاوريه لكم جميل، بيخلّي الجسم ريحته جميلة جدًا، أنتم كلكم عارفينه، ماشي؟ كل الحاجات دي نضافة شخصية لبناتنا، وباعوّدها أنا قُلت لِك بُصّي منين، من وهي صغيّرة.